على بالكم بلي تقدروا تربحوا ب ticket caisse تاعكم؟ oui، ما تنخلاوش، تبعوا معايا باش تعرفوا كيفاش. باش نوجد لكم la recette تاع اليوم لازم نحبط supérette تاع الحومه، نقضي لكم قضيان اللي راهو داير. تفكرت بلي كاين application تمتم، دخلت شفت واش كاين دايرين برومو. كي شفت واش دايرين برومو شريت واش كاين برومو اللي نسحقهم انايا، وكاين عفايس زدتهم انا من عندي. دوك نتوما اللي يهمكم كامل في هاد l'application تاع تمتم تقدروا تربحوا un bon d'achat. بصح كيفاش تربحوا un bon d'achat؟ لازم يكون عندكم un ticket caisse. كي تروحوا تشريو عند supérette تقولوا له القضيان تاعكم، نتوما شاريين قضيان، قولوا له يدير لكم ticket caisse. تجيو l'application تاع تمتم، تدخلوا برومو. نتوما كي تكونوا تشريو في supérette تدخلوا تشوفوا في l'application تمتم شنو راهم دايرين. كيما انا صبت Danette، Omo، هذاك البسكوي اللي شريتو، كل produit فيه un bon d'achat. هكذا طموهم كامل. كي تدخلوا للدار هذاك ال ticket caisse تاعكم تدخلوا سكانيوه، راهي مصوره appareil photo هنايا، تدخلوا فيها سكانيو الكود تاع ال ticket caisse تاعكم très très bien، بعتوه لهم. كي تبعتوه لهم تلقاو البونيس تاع لكم الفوق. chaque fois طمو هذوك الدراهم تقدروا تخلصوا بهم l'ADSL، تفليكسيو بهم، تخلصوا بهم سونلغاز، واش تحبوا ديروا بهم ديروا بهم. voilà، دوك علاش لا ما تستفادوش؟ نتوما داخلين supérette، استفادوا وفيدوا الناس مع تمتم. شاكو تسناو؟ طلعوا l'application مع تمتم، اشري واربح.